Okay، hi guys، كيفكم اليوم؟ اليوم جايت لكم فيديو جديد من قناتي نسمينة. طبعا كلش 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 اسفة على السحبة، وما دا اقدر يعني على نفسي انه اني بين يوم ويوم انه اصور او كل يوم اني اصور، ما قاعد اقدر بسبب الاشغال اللي قاعد تصير عليا. ورمضان كريم، ان شاء الله كلكم بخير، ولو هو راح يصير العيد بس okay، رمضان مبارك. وانا اسفة لانه صار لي يمكن تقريبا راح يصير 3 اشهر ما مصورة ولا فيديو واحد، اخر فيديو قبل شهرين وبس. اعذروني يا احلى متابعين، طبعا كلش احبكم. واليوم راح اشوفكم انه اني قبل كم يوم هيجي، يعني قبل كم شهر شحنت النجمة وشخصيات. هسه راح اشوفكم اللي انا اشتريته. اول شي راح اشوفكم الشعر اصلا هذا يعني حساب اختي. هذا الشعر وهذا الشعر وهذا الشعر وهذا الشعر، هذين الاثنين، هذا وهذا اختي اللي شو اسمه، هن هذني مال اختي، بس انا احب احط هذا. نجي على ال face، اشتريت بس هذا اشتريت بس هذا، ويا هذني يعني شوية يطلعن حلوات. Yes، هسه اشتريت الاكسسوارات، اشتريت هذا الراس. اوه ليش راح الوجه؟ اشتريت هذا الراس، الورود، الطاق او الطاق او اي شي تسموه انتم. Yes، okay. هسه راح نجي على الملابس. نبدي بال ذني تيشيرت مال الاعلام، الفراشة والسعودية. انا اصلا مو سعودية بس عادي، احب السعودية طبعا. وهذا مجانيات وبس. هسه راح نشوف التيشيرت. اول شي اشتريت هذا اللي انتو قاعد تشوفوه اللي انا هسه حاطته، واشتريت هذا البلوز الاسود وياه بناطير كلش حلوة سودا، وهذا وياه بنطلون نفس الشي، وهذا همين اكو هواية اشتريت بناطير وشورتات سود كلش حلوات، بلوز BTS، I love you BTS، وهذا شو اسمه الجاكيت، وهاي يعني عود اذا لبسته مال البيوت مال المدرسة. وبس هذين الباقيات كلهم مجانا. عندي 0 Robux. شحنت 801، انا اشحن 800 ولكن تجيني 1 Robux مجاني. ال pants او البنطلون، بنطلون نفس الشي. راح اشيل البلوزات حتى تشوفون الطقوم اللي انا اشتريتها. اول شي هذا البنطلون اللي انتو قاعد تشوفوه قدامكم، وهذا اللي نفسه اللي قلت لكم عليه، اكو هذا وواحد من الخدامة، يعني كلش واحد من الخدامة ما اعرف ليش اشتريته. وهذا همينه، واشتريت مال دورة، يعني تحسون ما اعرف، بس اشتريت مال دورة، وعندي ملاءة شعري يشبه شعر دورة. واشتريت هاي، وهاي البنطلون الاسود، وهذا الطقم، وطقم رمضان او راح البسه همينه بالعيد ان شاء الله. راح اصور لكم اول يوم عيد ان شاء الله، او يجوز اصور لكم فيديو ثاني بهذا رمضان، فيديوين برمضان. أنا اصلا مو صايمة بس يلا. Okay، هذا تيشيرت. Okay، اشتريت هنا المشية اشتريت 2، هاي وهاي. لان مرات كلش احصر على نفسي، اقول شوكت اشحن واشتري كذا من الاشياء. فاشتريت الاثنين اللي نفسي بيهم وبس يعني. و yes، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوني بال like وال share وال subscribe. انشروا هذا الفيديو وفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد. وبس، bye.